حبايب قلبي اللي بيشوفوني اللي فرحوا لي قوي قوي عشان عرايس المولد اللي جولي مش عروسة المولد. طبعا كله عارف انا يعني تعبت في حياتي ازاي، فالشخص ده بيعمل حاجات عشان خاطر يعوض حاجات هو اصلا ملوش ذنب فيها، يعني بيصلح حاجات هو اصلا ما عملش اي حاجه فيها، يعني هو ما اذانيش فيها، بيصلح حاجات ناس تانية خربوها هو جاي بيصلحها وبس. تخيل كده مثلا انت بتبوظ في البيت وبتجيب حد يصلح، كل شويه يصلح، ويعني شكرا والله العظيم عشان الكلمه الطيبه صدقه. شكرا، انا مش عارفه اقول ايه، مش عارفه اقول ايه عشان ما بعرفش ابين مشاعري. بصوا انا عايزه اشيل العروسه من هنا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي حاطينه في العروسه ده يا عيني؟ والله العظيم فيها شبه مني او من موده، من موده اكتر. نسميها تاج، بجد انا بعشق الاسم ده، وباذن الله خلفت بنوته اسميها تاج. خلاص دي اسمها تاج. احنا عايزين بقى نشيل الحلاوه دي عشان عندنا النمل هنا في الشقه بيطير هيروح مبوظ الحلاوه دي. عايزين نشيل حلاوه المولد كلها كده كده. الورد ده انا هعينه، دي حلاوه المولد كلها عايزين نشيلها. بصوا بقى دي تاج، دي تاج ماشي. بصوا ربنا يرزقنا بتكييف يا رب عشان انا بشر ميه من وداني اهو. هي دي اللي عروسه المولد، دي تاج، دي هي اللي عروسه المولد، لكن دي عروسه عاديه. انا عايزه بقى اشوف الصغيره فين اهي. وربنا شعرها عامل زي شفت الفيلم بتاع محمد هنيدي لما كانت بتقول يمو الماء طايب طايب رش الملح وربنا عامله نفس القصه. لا لا وربنا جميله. هو ايه ده؟ ايه يا جدعان اللي انتوا عاملينه في ايه ده؟ هي عامله بتر ولا ايه؟ دي اطراف صناعيه طيب ولا ده ايه؟ ايه ده؟ ايه والله العظيم تلاقي دفع دم قلبي وانا بستظرف. انا اسفه والله العظيم، بس انا كل حاجه عندي بهزار. بصوا الحياه بدون تكييف، شايفين؟ بنزل ميه معدنيه تحفه تحفه. دي هعينها هنا، خليها هنا. وتاج يا تاج يا تاج. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه يا جدعان اللي انتوا عاملينه فيها ده؟ نشيل المبخره، احنا كده كده هنتحسد على